ايه؟ شو في؟ ليش متاخرة؟ شو في؟ ايه؟ ما انا عارف انه مكياج، مكياج عروس هو باقي. يلا بستنى. ايه ايه خبطني، والله خبطني. لا حول ولا قوة الا بالله. شو صار لها هالشيء؟ آسف جدا يا الحبيب، والله معليش ما كان قصدي، تراك واقف نص الشارع بعدين يعني. والله عن جد يا زلمة انا مش عارف وين بدكم تصيروا بشر وتحترموا العالم الواحد. يا اخوي حصل خير، هدي اعصابك، ترى ما صار الا الخير. ايش فيك انت؟ انو خير؟ انو خير؟ هاي الطعجه مش مالي عينك؟ هاي الطعجه؟ اي طعجه يا اخوي؟ حكي بسيط، ايش فيك انت؟ زي ما انت هبل بتشوفش؟ ولا كنت طلع عليها بدها 3 ورش هاي تصلحها. الحين اجنبي وتهايط عليه بعد؟ لا خش في عبي كلني اجنبي. هذاك اول يابا، انا هسه خلايجي وراسي براسك وعلمي جنب علمك، احكي لك ومتدخلين كمان بقف وسلامتك. وافتح يا سمسم الجزء السابع. اقول على فكرة ترى الموضوع ما بعد وقعتوه لحد الحين، سامع؟ ايش؟ والله ما وقعناش لسه؟ لا لسه ما بعد وقعته، الموضوع كله سواليف في سواليف. طب احكي لك شغله، انا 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 سافل بحياة امك سامحني، انا بعرف حالي انا متسرع بك امورها. المبروك صار لها شيء؟ لا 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 ما صار شيء، انا اشوف حكه بسيطة بس ما عليك. ما هيك حكيتها حكه بسيطة يعني، الحمد لله كل الامور تمام. بس على فكرة اذا في خاطرك اي شيء ها انا جاهز من الريال لل500. وبلاش هيك ندخل فيه، نجيب مرور ونجيب الكفيل وهذا، علاقتي متوترة معاه، ما جبتلوش علبة حلو زي العادة في اخر نزله من عمان. لا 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 ما في خاطري شيء ابن الحلال، بس انت حرك موترك لانك ساد الشارع ترى. طب حاضر، الله يستر عليك. حاضر يلا يعطيك العافية. اركبي يا مرة اركبي، كنت راح تورطينا مع الاخوة السعوديين الاشاوس. ضروري هافته make up ولانكم ومش عارف مين. ايه خبطته، والله خبطته. يخرب بيتك وبيت هاليوم اللي مش فايت انت والمكياج تاعك. اوي تعال تعال، ايش هذا؟ ها؟ والله مش عارف انتوا وين بدكم تصيروا بشر وتحترموا العالم، ليش واقف في نص الطريق يا هبل؟ اوي صديق هذا سيارة كبيرة، انت ما في شوف؟ ها؟ ما في عيون، انت ما في شوف انت؟ ايش؟ انا بشوفش؟ ولا كنت بتحاكيني هيك وبترفع صوتك علي وانا بشتي؟ بشت بشت بشت، لسه انت ما في وقع. إيه ما ظلش الا انت تحكي كمان بالتوقيع. شوفي شو صاير. لا يا حبيبي اسمع، هذاك خلايجي زي زيه وبمشيله، بس انت لا. جا جا شو ضايل؟ شو ضايل؟ سلطنة بروناي كمان ما تجيبوها كمان وفهمونا شو القصة. ايه والخضعت انا بطلت افهم، صرت الاخم انا خليجي ولا مش خليجي؟